السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اخواني المشاهدين ومشتركي القناة الكرام، اسعد الله اوقاتكم بكل خير. دوج تشارجر موديل فاو 17. السيارة هذه تعمل بزر تشغيل او ما يسمى بالبصمة، لكن المحرك لا يدور ولا يعمل، فقط يمكن تشغيل لوحة العدادات في وضع الاستعداد، وعند الضغط على دواسة البريك لا يشتغل المحرك. كما تلاحظون اخوان، عند ضغط البريك والبصمة لكي نحاول تشغيل المحرك لا يشتغل، فقط تبقى لوحة العدادات على الوضع اون حتى وان قمنا بتكرار هذه المحاولة اكثر من مرة. كل شيء في لوحة العدادات تقريبا في وضع الاستعداد طبيعي. مؤشر الجير لا توجد فيه مشكلة ولا تظهر رسائل، إلا في بعض الأحيان قم بالضغط على دواسة البريك أو تفقد نظام ال ABS. في هكذا أعطال وفي هكذا نوع من السيارات نحتاج لجهاز الفحص لتشخيص الخلل، ولا يمكن أن نقوم بمعرفة العطل ما لم نمتلك هذا الجهاز. نقوم بالدخول على كمبيوتر السيارة لكي نقرأ الأكواد المخزنة أو الموجودة. عند الدخول على البي سي ام أو الباور كنترول موديول نقرأ الأكواد، ننتظر قليلا وتظهر لنا هذه الأعطال. نجد أغلب هذه الأكواد هي stored أي مخزنة وحصلت، ما عدا كود واحد فهو pending أي حالي ومستمر. إما شرح الأكواد، فالأول هو lost communication with the brake system module أي فقدان الاتصال بنظام المكابح. الكود الثاني هو بريك سويتش 1 ستك اون أي مفتاح دواسة البريك الأول عالق على الفتح. الكود الثالث هو implausible data received from brake system module أي معلومات غير منطقية مستلمة من نظام البريك، وأقصد غير منطقية أي خارج المحددات. الكود الرابع هو lost vehicle speed message أي فقدان معرفة سرعة المركبة من قبل البي سي ام أو كمبيوتر السيارة. الكود الخامس هو lost wheel distance message أي فقدان التوافق بين العجلات. لا أعرف كيف يترجم، تقريبا هكذا، أي هنالك مشكلة في معطيات حساس مسافة العجلات. أما الكود الأخير فهو أيضا يخص مشكلة في ال ABS بشكل عام. بعد كل هذه الأكواد، أول شيء يتبادر للذهن هو تعطل مفتاح دواسة البريك، لكن قمت بفحصه وجدته يعمل بشكل طبيعي. عند تحليل كل الأكواد نجد أنها تخص نظام منع انغلاق المكابح أو ال ABS. في سيارات التشارجر وغيرها يوجد كنترولر يتحكم في ال ABS، وبدوره يتواصل مع البي سي ام عن طريق الكامباس أو شبكة التواصل. وعند انقطاع أو فقدان البيانات فالسبب الرئيسي يكون مشكلة في المتحكم نفسه. إذا اطلعنا على هذا الكنترولر نجد أنه تم فتحه، ولا أعرف تعرض لصيانة مسبقا أو أنه مكسور، إذ يأتي دائما مدمج. سأقوم بفتحه واستبداله بآخر. وهنا ملاحظة مهمة، هي أنه يمكن أن نقوم بنزع الفيشة من الكنترولر القديم وتركيبها على الجديد مباشرة لنختبر تشغيل السيارة بدون أن نقوم بتركيب المتحكم. هنا فتحة بسيط جدا، فهو مركب ب3 براغي فقط في السيارات الأمريكية. بعد فتح البراغي ال3 من السهولة استخراج الكنترولر. يعتبر الجزء الرئيسي في نظام منع انغلاق المكابح أو الانتي لوك بريكنج سيستم. عندما يتعطل أو ينحرق فلن يدور المحرك ولا يشتغل. هذه الفتحات من خلالها يمكن التحكم بضغط الزيت لكل عجلات السيارة. سنقوم باستبداله بآخر من الأدوات الاحتياطية المستخدمة. أيضا تركيبه بسيط. قبل تركيبه يجب تنظيف السطح المعدني والانتباه للعازل المطاطي على حافة الكنترولر
لمنع المياه من الدخول إليه. حديثا يمنع تعطل أي وحدة إلكترونية لأي نظام رئيسي تشغيل السيارة، وخصوصا في السيارات الأمريكية، بل وحتى عدم التمكن من تدوير المحرك، كتعطل مثلا الوحدة الإلكترونية الخاصة بالستيرينج أو الرادار أو غيرها من الأنظمة. الآن تم تركيب الكنترولر الجديد وتثبيته، مسحنا الأكواد، نحاول تشغيل السيارة، نلاحظ المحرك اشتغل بشكل طبيعي مع بقاء لمبة الاي بي اس مضاءة. ان استبدال بعض الوحدات الالكترونية يحتاج لتعريفها، اي عمل توافق بين الوحدة الالكترونية الرئيسية او البي سي ام مع تلك الوحدات عن طريق كتابة رقم تعريف المركبة او الشاصي، وتوفر اجهزة الفحص والبرمجة خيار الرايت فين اي كتابة رقم الشاصي لهذا الغرض. وإن لم نعمل ذلك ستبقى بعض المشاكل، ومن ضمنها لمبات التحذير، ولا يمكننا أيضا أن نقوم بتحديث البي سي ام ما لم يكن هنالك توافق بين كل أو أغلب الوحدات الإلكترونية الخاصة بالسيارة، وقد شرحت ذلك في فيديوهات أخرى على القناة. قد يسأل أحدكم ماذا استفدنا من هذا الفيديو القصير؟ الفائدة هي في جانبين. الجانب الأول هو ضرورة معرفة عمل الوحدات الإلكترونية، وعدم عمل وصلات أو ربط خارجي لمحاولة تشغيل السيارة إذا كان هناك خلل في وحدة إلكترونية ما. أما الجانب الثاني فهو ضرورة عمل توافق بين الوحدة الإلكترونية التي نقوم باستبدالها والبي سي ام أو كمبيوتر السيارة عن طريق كتابة رقم الشاصي كما ذكرت لكم. أرحب بأسئلتكم واستفساراتكم في التعليقات، وسأرد عليها أولا بأول إن شاء الله. في الختام أسأل الله سبحانه وتعالى بموجبات رحمته أن يرأف بالناس جميعا، ويبعد عنا وعنكم كل مكروه، ويظلنا بظله يوم لا ظل إلا ظله. لا تنسوني ووالدي من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.